مطبخ خديجه. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا معكم جوج انواع ديال العصير. عندنا العصير بالليزيبينار والبروكولي، وعصير بالتفاحه وحامضه وليمونه. هذا العصير راه غني جدا بالفيتامين سي وصحي بزاف. هانتوما غتشوفوا معنا المراحل، راه كيوجد دغيا دغيا ولكن المنفعه ديالو كبيره بزاف. غندوز معكم دابا باش نحضر العصير الاول. غادي نحك القشره ديال الحامض والليمون وغادي نرجع معكم. القشور ديال الحامض والليمون من بعد ما حكيتهم، دابا غادي ندوز نقطع الليمونه والحامضه مربعات. من بعد ما حيدت له ديك الجلفه البيضاء اللي مره، غادي نقطعو مربعات صغيره. غادي نقطع الحامض حتى هو بنفس الطريقه، والتفاح حتى هو قطعته خليته بالقشور ديالو. غادي نضيف لهم الماء وغنديرهم في المولينكس. غادي نضيف في المولينكس القشور اللي حكيت، غادي نضيف التفاح والحامض اللي قطعتهم مربعات. غادي نضيف دابا السكر على حسب الذوق، نتوما شحال القياس اللي بغيتو. انا غندير 3 المعالق. وغادي ندير نصف الكميه ديال الماء والنص الاخر حتى نطحنو بحال هكا. من بعد ما طحنته غادي نصفيه. ندوز نحضر العصير الثاني. عندي هنا عصير الليمون، عندي البروكولي، وعندي لي زيبينار اللي غسلتهم مزيان وخليتهم ينشفوا شويه. غادي نديرهم في المولينكس. غادي نضيف عليهم عصير الليمون. يمكن لكم تضيفوا في هذه المرحله السكر، يمكن لكم ما تضيفوش تخليوها هكا طبيعي. من بعد ما طحنته دابا غادي نصفيه باش يتحيدوا ليا كاع دوك الشوائب. هادو هما العصائر اللي وجدت معكم. العصير الاول ديال حامضه وتفاحه وليمونه، وهذا العصير الثاني ديال لي زيبينار والبروكولي. نتمنى ان شاء الله تجربوهم بالصحه والراحه، راه غنيين بزاف بالفوائد والمعادن والفيتامين سي. نتمنى ان شاء الله تجربوهم، وما تنساوناش من الدعم ديالكم والتعاليق واللي لايك. واللي اول مره غيشوف القناه يضغط على الجرس باش يوصلوا كل جديد. ومرحبا بكم.